أموالهم تحت مسميات الخمس وما أدراك من مسميات أخرى. هؤلاء الشيوخ الذين يستلبون عامة الناس أموالهم ويطلبون إليهم أن يقبلوا أيديهم، فالمانح هو الذي يقبل يد الممنوح. شاهد كيف يقبل يد الشيخ مع كل دينار يدفعه، فالقبلات بعدد المدفوعات. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. وماذا بعد؟ بدع وضلالات لا أنزل الله بها من سلطان، ضحك على هؤلاء العامة، دروشة وهسترة، وحسبي الله ونعم الوكيل. هذا أحد أصحاب البدع، ويدعى بالشيخ حازم أبو غزالة، من أصحاب الطريقة الصوفية القادرية الذين ابتدعوا العبادة بالرقص وضرب الدفوف والقفز كالمجانين وعبادة الأشخاص وتقليد أيادي الشيوخ